أمراض رئوية واضطرابات النوم. موضوعنا اليوم هو السعال المزمن. دكتور جوفينيكيان، أهلا وسهلا فيك. أهلا فيك، ثانك يو. طبعا هذا اختصاص كتير مهم وأساسي لحتى نكون عم نهتم بصحتنا، خاصة خلال النوم. أمراض النوم واضطرابات النوم شغلة منا هينة أبدا، واكتشافها صعب كمان. بس ليش نحن عم نحكي عن السعال المزمن تحديدا؟ لأنه إذا أنت بتشتغلي باختصاص الأمراض الصدرية وبتشوفي عدد المرضى اللي بيجوا لعندك من وراء السعلة، بيطلع تقريبا 40% من عدد المرضى اللي بتشوفيهم بشكل دوري جايين مشان السعلة. نعم. واللي عم بيحضرونا ما بيعرفوا يفرقوا بين الاثنين. في أسباب كتير للسعلة. السعلة هي أول شيء منا مرض، هي ريفلكس، يعني اللي ما بيسعل بيموت. أنا دايما بقول للعالم اللي ما بيسعل بيموت، لأنه هيك نحن بننظف روايانا. ولكن في فرق بين السعلة الحادة acute cough وبين السعلة المزمنة. تعريفها كثير عالم ما بيعرفوا. يعني أنت إذا عندك سعلة عمرها 3 أسابيع أو أقل، هيدي سعلة حادة. شهرين أو أكثر سعلة مزمنة، وبين 3 أسابيع و8 أسابيع محيرة حسب الأسباب. من هيك كثير عالم ما بيعرفوا إنه لتسمي سعلة مزمنة بدها تكون صار لها أكثر من شهرين. لحد 3 أسابيع بضل مقبول الوضع. حادة يعني أسباب مختلفة. أسباب مختلفة تماما عن السعال المزمن. يعني رح تكون واضحة أسبابها، يعني وعلاجتها واضحة. صح، لأنه أسبابها عادة للسعال الحاد اللي بيكون 3 أسابيع أو أقل هي أسباب أمراض جرثومية، فيروسات بأكثر الأحيان اللي عم نشوفهم كل الوقت نحن اليوم. أما اللي عنده سعلة مزمنة صار له شهرين أو أكثر، هيدا اسمه سعال مزمن وعنده أسبابه اللي حنحكي عنه. عن أي سعلة بنكون عم نحكي؟ عن السعلة الخفيفة، السعلة القوية؟ كل أنواعه. كل أنواع. يعني حتى لو واحد إنه أنجأ هيك كل الوقت بيكون عم يسعل سعلة خفيفة، بيعتبرها مشي وأنا هيك معود، ممكن يكون عندها أسبابها. طبعا. وكنا هلا تحت الهواء عم نحكي في كثير ناس بيكون عندهم هالسعلة اللي كل الوقت، وبيكون عندهم مشكل مثلا بارتداد اسيد جهاز هضمي، وبيعتبروا انه انا كل عمري هيك. مزبوط، لانه هن صار لهم سنين عندهم ارتداد اسيد وما معهم خبر، وبالتالي ما في شيء اسمه سعلة بدون سبب. كل السعال عنده اسباب، ونحن ما بنسمي السعلة اذا بدك نفسية أو عادة عاطلة نيرفستيك إلا ما يكون الغينا كل الإمكانيات الباقيين. واللي اليوم بدنا نجرب نحكي بهالكم دقيقة هو إنه العالم تكون واعية إنه أسباب السعلة متعددة. كتير أيام بس تكون مزمنة بيكون أكثر من سبب، ومن هيك بيصيروا محبطين إنه ما عم بتروح. وكتار من الأيام السعلة بيكون سببها خارج جهاز تنفسي، له علاقة بالمعدة، له علاقة بالجيوب، له علاقة بالقلب، له علاقة بكهرباء القلب بغيره. وصلنا للقلب يعني وعم نحكي عن سعلة. فإذا كيف بيصير تشخيص تنعرف هالسعال المزمن؟ واليوم يلي عم نحكي عنه بالتحديد شو هي أسبابه، وهل هي يعني مسار بالتشخيص؟ مثل ما قلنا أول شيء القضية لها علاقة بتوقيت. أي شخص عنده سعال أكثر من 8 أسابيع، شهرين، يعتبر عنده سعال مزمن. بيكون أخذ علاجاته بهال8 أسابيع؟ بيكون عمل اللي بدك اياه. يعني فيه يكون شاف حكيم أكثر، أخذ علاجات، شاف الصيدلاني اللي بيعزه أم أعطاه 5 أدوية وإلى آخره. عرفت علي؟ بعدين بيقول شوف حكيمك. مختصر المفيد بيكون صار له سعال أكثر من شهرين. هلا الأسباب اللي عادة بتؤدي لسعال مزمن لها علاقة ب3 محلات بالأساس. لها علاقة بالجهاز التنفسي العالي، الأبر ايرواي، يعني الجيوب وإلها علاقة بالبلعوم والتم يعني، وإلها علاقة بالجهاز التنفسي التحتاني. هدول 3 محلات اللي بيكون عندهم علاقة بالسعال. على فكرة كنا عم نحكي على السعلة إنه هي ريفلكس بيحمي. أنت إذا أي شيء دق بكل الجهاز التنفسي من راس المنخار لكعب الرواية لغشاوة الرواية، غشاوة القلب، غشاوة المعدة، طبلة الدينة، كل هيدول إذا دقيت فيهم تسعلي. لانه هيدا هو اتس ريفلكس فور سرفايفل ولما نموت. بنرجع للاسباب. الاسباب فيها تكون لها علاقه بالجهاز التنفسي، يلي عندهم ربو، يلي عندهم حساسيه مزمنه، يلي عندهم انسداد رئوي مزمن، مدخنين. هيدول اللي معروفين واللي بدهم تشخيص، بدهم حكيم يكون بيفهم بالموضوع ويشخصهم مزبوط. في اسباب ثانيه لها علاقه كنا عم نحكي على اضطرابات النوم، بشيء مثل اللي بيقطشوا نفس بالليل، تقطع النفس خلال النوم، سليب ابنيا. هدول الناس عندهم سعال مزمن بيكون له علاقه بانه هالمنطقه هاي عم تاكل خبيط بالليل ورا الشخير، تكون ملتهبه، وبالتالي بتعمل اريتيشن للاعصاب اللي هون، بتزعجهم،
بيزعجهم بيصير الشخص بيسعد. كمان الناس نحن بلبنان بتعرف نحن رجال مع الوقت بننصح وبنعمل كرش، بنعمل كرش وبنصير نعمل معه كمان ريفلكس، بنعمل قطع نفس بالليل وبنعمل ريفلو اسيد وبنعمل سعال مزمن. ولانه بندخن نحن شعب للاسف كثير عنده نسبه الدخان عاليه، كل المنطقه اللي مسؤوله عن ريفلكس السعري بتكون مهيجه. وبالتالي المساج بده يوصل للي عم يحضرونا انه اذا انت او انت عندكم سعال مزمن صار له فتره طويله، لازم تشوفوا حدا بيقدر يطلع بكل جوانب اسباب السعله، وما يكون عم يعمل علاج رده فعل، يكون عم يعمل علاج مبني على تشخيص صحيح واضح للاسباب المتعدده فيها تعمل سعله. والاهم بالموضوع يخبركم قد ايه بدها وقت لتروح سعلتكم، لانه السعله لتروح كمان منا فقسة زر، في اسباب بدها كم يوم وفي اسباب بدها اسابيع واشهر من العلاج وتتبع الارشادات. بس هل السعلة المزمنة اللي ما تشخصت ممكن تكون عم بتخبي لكن مشاكل صحية تتطور مع الوقت؟ صحيح، فيها تكون. هلا طبعا نحن ما حكينا على الاسباب المخيفه، يعني فينا نحكي والله حدا صار له بيدخن شو بعرف 30 سنه عنده ريسك انه يعمل سرطان بالجهاز التنفسي من البلعوم للروايه للقصبات، وبالتالي في هذا تقريبا عارف حاله. لا صدقيني يعني ما بيعرفوا حاله. المدخن القوي يعني هدول اقل ناس بيعرفوا حالهم سبحان بيلاقوا 100 سبب الا الدخان للسعلة للاسف. ولكن فيها تكون الاسباب كمان مهمه وخطره. الحمد لله انه هدول الاسباب هن كثير نادرين وقليل، نسبتهم ضئيله. يعني من كل اللي بس لنحكي مثلا عم نحكي على السعلة اللي بيسعلوا بيبزق دم مثلا، العالم بتخاف دغري بيفكروا سل او سرطان، ما هيك؟ نسبة يكون سل أو سرطان هي النسبة الضئيلة، 80% بيكون التهاب بالقصبات برونشيت، وإلى علاقة بأنه والله في ميكروب أو انجلفت المنطقة اللي بتعمل دم. بس ذكرت أنه ممكن يكون في مشكلة قلب وتبين بسعلة. صحيح، أي حدا عنده مثلا مشكل بعضلة القلب وبيورم بيعبي مي، هدول الناس إذا تسطحوا بيسعلوا، إذا عبوا الرواية مي بيسعلوا، لأنه المي بقلب غشاوة الرواية بحركش الغشاوة بيساعلك، وإذا الرية احتقنت بالمي عملت كونجشن كمان بتعمل ستريتش للريسبتورز وبتصير بتسعلي. وبالتالي حتى أمراض القلب المزمنة واللي بيعبوا مي لازم إذا صار في سعلة وعم بتزيد مع لهتة يشوفوا حكيم القلب أو حكيم الصدر اللي بالحالتين يدلوا يعني على بتكون حالتهم اتطورت بشكل من الأشكال، أو بيكون بده تعديل بعلاجاتهم، أو بيكون في شيء صار وأدى أنه وضعهم ما يكون ثابت ومستقر. فإذا ما في سعلة مزمنة إنه بنتعود عليها وبنعيش معها، وتشخيص موجود، مش إنه التشخيص رح يكون مبهم. بتعرفي في كثير ناس بيجوني بيقولوا لي حكيم أنا صار لي سنين ما بشم، أنا طبعي ما بشم، خيلي ما بتشم، إنه لازم تشم عندك منخار. لأنه أنت بس تتعودي على شيء على مدى طويل وبتصيري بترجلجي من حوله وما حدا اجى بشخصك وماشي حالك ما عم تعملي شيء عاطل، بتعتبري انه هذا انت. انا دائما عندي شيء بزناعيمه، او انا دائما مزكم، او انا دائما ما بشم، او دائما عندي هالسعلة المزمنه. هذا مش صحيح. هدول الناس منهم مشخصين، عم بيعانوا بدون سبب، واذا تشخصوا مزبوط وانعمل اللازم هن بيصيروا احسن على كل الاصعده. وما بس على صعيد عم نحكي نحن انه والله السعلة توقف، هذا مهم، ولكن المهم اذا في تشخيص تحته بده علاج يتعالج مزبوط، لانه هن بياخذوا النتائج المفيده. مثلا اللي عنده قطع نفس بالليل ومنه مشخص، بيكون القلب عم بيعاني، بيكون عنده مشاكل بالتركيز والذاكره وغيره، بيكون عنده يمكن مشكل بالمعده عم يعمل ارتداد اسيد، واذا ما عمل له تشخيص صحيح وعلاج صحيح بيكون عم بيعاني منهم بقصص فيها على المدى الطويل تعمل لهم اشتراكات مهمه. ذكرت مع سليب ابنيا شخير، يعني اكيد في شغير اذا في سليب ابنيا ولا مش ضروري؟ ايه، اذا في سليب ابنيا اكثر من 90% بيكون في شخير. بس مش كل اللي بيشخروا الحمد لله عندهم سليب ابنيا. سليب ابنيا اذا بدك هي الخط بالنهايه للشخير، لانه الشخير بيجي من تضييق بالمجرى ولكن بعد عم بيقطع هواء. اما القطع النفس صار في قطع يا كامل يا جزئي، وبالتالي كل اللي بيقطعوا تقريبا بيشخروا، بس مش كل اللي بيشخروا بيقطعوا. هلا بس نحكي عن سعلة مزمنة، اذا كانت خفيفه الكل بيعتبروها الرجي، الكل بيعتبروها حساسيه وبيروحوا اوفر ذا كاونتر على ادويه الحساسيه. هلا يمكن بوقت من الاوقات تكون عم تعطي نتيجه، بس تقدر تكون مش هيدي هي السبب. لنحكي عن هاي، لانه هيدي مثل ما تفضلتي صحيحه، وكثير ناس بينزلوا بياخذوا هن دواء يا من حدا من العائله يا اما عند صيدلاني يا بيشوفوا حكيمهم وبيعطيهم بيقول لهم مزبوط في تحسس. بدهم يعرفوا شغلتين، اولا كل ادويه الحساسيه
بتسيطر على المشكل ما بتحله. وبالتالي انت عم تعالج النتائج مش الاسباب. اثنين، انت اليوم وقت اللي فيك تعملي تشخيص لنوع سبب الحساسيه، مثلا حساسيه على البسينات او حساسيه على الغبره او حساسيه على فطريات، فيك تعملي علاج لسبب الحساسيه. يعني انت اليوم صرت فيك تقولي لمريضك انا فيني اشفيك من حساسيتك، لحتى بس يجي موسم الربيع والبولان هلا يعب وهلا حيبلش ما بتعاني مثل غيرك او بتتعب كل الموسم وبتصير تقضيها عم تاخذ تصاصات وادويه وغيره. وبالتالي حتى بهاي وبالاخص بهاي يمكن ضروري انه يكون عم يتابعوا مع حدا ملم بالموضوع بشخصهم بطريقه صحيحه ليعالج الاسباب بدل ما يعالج النتائج. يعني بالتشخيص رح يكون في لكن ستابس. صح. كيف بينشغل مع المريض؟ كل مريض بمريضه، ولكن لها علاقه بالاعراض اللي عنده اياهم المريض، لها علاقه بالفتره الزمنيه، لها علاقه بالامراض الاخرى اللي عنده اياها، ولها علاقه طبعا بالفحص الطبيبي اللي بيكون بيفهم بالموضوع كفايه ليعرف على شو يدور واي جزء من الفحص يكون يركز عليه اكثر. مدى ما عمل هيك الطبيب بعدين بيحط سلسله من الدراسات العلاقة بالتشخيص. فحوصات فيها تكون فحوصات تحسس أو تشخيص للتنفس، تخطيط نفس وغيره، تخطيط للنوم، فحص للمعدة وغيره، وعلى أساسهم بيصير بنحط العلاج. والعلاج مثل ما قلت أنا بيتدرج من تحديد الأسباب لما بيكون أكثر من سبب، وبيتعالجوا مع الوقت الكافي، والمريض بده يكون لاحق الإجراءات بطريقة موضوعية ومسؤول هو عن المطلوب منه. يعني أنا ما فيني إجي أقول لك أنت الدخان له عليه أو أعطيك دواء وتضلك عم تدخن وتقولي ما تحسنت. مش هيك بالقصة كتير. وبالتالي الشراكة بين المريض وبين طبيبه أساس لناخذ أحسن نتيجة ممكنة بأحسن وقت ممكن. شكرا لك دكتور جورج جوفيلكيان، اختصاصي بالأمراض الرئوية واضطرابات النوم. شكرا للمعلومات ولوقتك. وقفة هلا ونرجع بنتابع لايف.